هاي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تمام. أي شخص بيجي على أثينا أكيد لازم يزور أكروبولي اللي وراي. هاي من أفضل المعالم. شوفوا هون كمان هذا الشارع كله مطاعم وكافتريات ومحلات، يعني من أفضل الأماكن السياحية بأثينا. ما في سائح يجي لازم ما يزور هون يعني بصراحة. شوفكن كم مقطع هيك. هاي بسونا.